السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه لا فيديو. اليوم غادي نخدموا في ان بروجي كونستركسيون ميتاليك. غادي نتكلموا في هذه لابارتي هذه اتود دان بورتيك بلون. حنا كنا ديجا درنا الكونسيبسيون دان باتيمون اون بيتون ارمي. غنخلي لكم اللين في لا ديسكريبسيون اللي بغى يشوفوا. دونك هنا اول حاجه خصنا نفيريفيو باللي اوني بيان في البي او ال 91 ان في 65 ماروك ار بي اس 2011. هنا في لي زاكس ديالنا عندنا اكس و زد، اوني بيان في لو بلان اكس زد. اون فا سو بازي على هاد لو بروجي. لا هوتور 12 متر، لا لارجور ولا البينيون 30 متر، بروفوندور ولا لومبان 45 متر. Position du sol 0 et l'altitude de la construction 12 mètres. Donc, on va créer les axes ديالنا. حنا في ليكس كنا غادي ناخدو 30 نقسمو على جوج 15 30 متر. في الزد غادي نديرو حنا 6 في جوج هي 10 و جوج هي 12. ابليك. هادو هما لي زاكس ديالنا. غادي نخدمو بلي بان et les lisses بالاي بي او 140, les poteaux HEA 220, les traverses IPE 220, contreventement cornière 60 sur 8. وغادي نزيدو دي بوتلي نشوفوهم الا كنا غادي نخدمو بهم، من بعد غادي نسوبريميهم. دونك نكريوهم. اول حاجه نكريوهم هنا باغ، غادي نزيدو هنا سميتو. غادي نخدمو دابا بماتيريو اسيك. ابري غادي نبدلو الماتيريو باش نشوفو كيفاش نقدروا نديروه. حنا قلنا الكونترفونتمون لاترال اي سوبيريور ب 60 سي ا او 60 على 8. اجوتي لي بان اي لي ليس بالاي بي او 140. ajouter les traverses IPE 220, ajouter, et les poteaux HEA 220, ajouter. حنا دابا كريناهم كاملين. نبداو نحطو لي بوتو ديالنا هنا وهنا هنا لي ترافيرس IPE 220 من هنا لهنا من هنا لهنا. نقدروا نزيدو هنا لي بوتلي. ابري اون فا لي سوبريمي غير باش نتعلموا منهم واحد الحاجه ونسوبريميهم. لي كما كتشوفوا هنايا هما هاد الوسطانيين، هادو لي بوتو. والبوتلي لو بلو سوليسيتي هو اللي كيكون سونتر هنا في لو سونتر. نكرييو لي زابوي هنايا، ابوي انكاسترومون ابليكي. حنا هاد لي بوتلي باش يسوبورتيو خاصنا نديرو لهم واحد الغوطاسيون ديال 90 دوغري باش لاكس فور يجي قبالة لوفو. حنا هادشي ديال لاكس فور لاكس فيبل اون فا بيان لو ديتاي في لو كور ديال الكالكول مانويل ديال واحد البروجي كونستركسيون ميتاليك. هنا دونك غادي نوركو عليهم. غادي نمشيو هنا غاما وغادي نديرو لهم هنا 90. اوكي. دونك هيا دارت لا روتاسيون. هنا واحد القضيه قبل ما نابليكيو لا شارج دوفون. نحيدو هادي. هنا عندنا 10. هنا كوتاسيون من هنا لهنا عندنا 15.13. وفي هاد لونغل هذا عندنا 7.6 7.59. نقول 7.6. دونك هنا غادي نمشيو غادي نديرو نابليكيو لا شارج ديال لو فون سوا من هنا من هاد البلاصه هادي، سوا من هنا
فون انيج. هنا غادي نديرو اوتوماتيك باش يتسيليكسيوناو لينا هاد لي بار كاملين. هنا كما كتشوفوا عندنا 7 بار، هنا 7 بار، هنا 7، كاع لي بار ديالنا هنا 7. هنا في لا بروفوندور هي لومبان هي غادي نعطيوها هنا 45 متر، و لونتراكس هي ليسباسمون بين لي بورتيك غادي نخليوها 5. غادي نديرو بارامتر حنا NV65 ماروك. ناخد انا هنا ستات، غتشوف فين بوزيسيوني فين كاين هاد لا ستركتور. انا غادي ناخد ستات. l'altitude هنا l'altitude géographique, l'altitude de la construction, position au sol. هنا عندنا في لو فون بارابور على لا ريجيون اللي فيه هو. هاد لو كور ديال لا نورم ديال NV60 ديجا كنوجد فيه، وغادي ندير عليه ان شاء الله. غادي ندير هنا لا نوت دو كالكول في لو سيت، وغادي ندير ان فيديو عليه نشوفو كومون كالكولي في لا نورم NV65 مانويلمون. كما كتشوفوا هنا حنا عزلنا مدينة ستاس. ها هي مدينة ستاس. مدينة ستاس كاينه في لا بروميير ريجيون. هنا جينا نشوفو هنا في لا فيتيس اكستريم دو فون 39 متر بار سكوند. هادي لا فيل لي فيل ديال المغرب بار ريجيون. انا مثلا حنا عزلنا ستاس، مدينة ستاس، بن حمد وبرشيد والبروج في لا ريجيون الاولى. هنا لا بريسيون ديناميك كتحسب بلا فيتيس دو فون او كاري على 1.63، ولا سامبلومون من لو طابلو كنجبدوها. هنا لو كوفيسيون دو سيت KS على حساب لو سيت نورمال و بيان بروتيجي ولا اكسبوزي. بالنسبه لو سيت نورمال في لي ريجيون ب3 راه كيساوي 1. وكاين لو كوفيسيون دو، المهم هادشي كامل غادي نشوفو في لو كور ديال لا نورم NV65 ماروك. هنا كما كتشوفوا لو سيت نورمال و بيان بروتيجي و بيان اكسبوزي. غنخليو هادشي نورمال، و اون فا با ما غاديش اون فا ريان موديفي في هاد البلاصه هادي. غادي نديرو هنا جينيريك اون 3 ديمونسيون. هنا غادي نحطو لي بان اي لي ليس. حنا قلنا غادي ناخدوهم بالاي بي او 140 ابليك. هنا كاينين جوج حوايج باش نبوزيسيونيوهم، كاين لابسولو وكاين لو ريلاتيف. غادي نديرو الاولى لي ليس بالريلاتيف والثانيه لابسولو باش نفهموهم بجوج. هنا كما كتشوفوا ريلاتيف الاش ريلاتيف هذيك لابار اللي غادي تحط عليه. حنا لابار ديالنا وبيان لو بوطو ديالنا فيه 10 متر، 10 في 0.2 ريلاتيف ل 10 0.2 في 10 غتعطينا 2 0.4 4 حتى ل 0.8 غادي تعطينا 8. باش يخرجوا لينا لي ليس على هذا الشكل بيناتهم ليسباسمون ديال 2 متر وعلى هذا الشكل هذا. دونك هنا في الريلاتيف غادي نديرو 0.2 0.4 0.8 وغادي نكليكيو على بلاصه اخرى. انا نسينا 0.6 مزيانه باش نعرفوا بلي راه لا نسيتي شي حاجه نقدروا ناجوتيوها ان بتي اسباس. نكليكيو هنا ولا نكليكيو نيت هنا عاوتاني هنا في البلاصه هادي. هما تكرياو لينا لي ليست ديالنا. غادي نهزوهم كوبي وغادي نديرو كولي هنا في هاد البلاصه هادي. هنا لي ليست اون لي زاكريي. اش غادي نديرو دابا؟ غادي نكريو لي بان. حنا علاش درنا ديك الكوطاسيون؟ باش نفهموا واحد القضيه. هنا لو بي هو النص ديال البينيون، ولا الالفا ولا لانكلينيزون اللي حسبنا هي 7.59. وحنا غادي نعزلو 6 ديال لي بان. دونك ليسباسمون بين لي بان باش تجينا ديريكتومون في 15.13 اللي حسبنا لا ترافيرس فيها 15.13. الا ضربنا 3.026 في 5 لي زيسباسمون اللي بيناتهم بين 6 ديال لي بان غتعطينا 15.13. دونك هنا غادي نبداو نكرياو في لي بان ديالنا.
اون ابسولو. التانيين لي بان قلنا غادي نديرهم بابسولو. الاول في الزيرو، الثاني 3.026، اللي من بعد منها 3.026 في جوج هي 6.052، من بعد 9.078، 12.104، اي 15.13 اللي حسبنا. هذه بالنسبه الاولى غادي نديرو ليها كوبي ونزيدو للثانيه. غادي نديرو ليها كولي نحيدو هذه. نورمالمون اون دوا لا موديفي نحيدو الزيرو او ليو ل 15.13 حيتاش هي باديه من هاد الجهه هادي باش تكريا لينا هادي اللي في البان سابليير. بالنسبه للبان سابليير هي اللي كتكون هنا في الاخر، والبان فيتير هي اللي كتكون هنا الوسط، هنا اللي كتكون هنا الوسط. هنا هادوك لي بوت لي كريينا. هنا عندنا البينيون، غادي نديرو ديفينيسيون. حنا لي بوت لي نورمالمون ولا كرييناهم كنبغيوهم يكونوا غير في بينيون، غير في الجهه القداميه والجهه اللورانيه كاع. دونك هادو لي الوسط ما كي خصهمش يتكوبياو لينا وسط الهونغار وسط لا كونستركسيون. دونك غادي نسيليكسيونيهم وغادي نقول لهم لي بار كوبي سولمون دون لي بورتيك بينيون. غادي نديرو اوكي، وهنا غادي نديرو جينيري 3 ديمونسيون. هنا عطانا النوت كالكول ديال الشارج دو فون اي نيج. هادشي ان شاء الله غادي نتعلمو كيفاش نكالكوليوه لراسنا من بعد. حسب لينا الشارج اون سور بريسيون اون ديبريسيون، وهادشي من بعد غادي نديطايوه في لو كور ديال لو فون. كما كتشوفوا لي بوت لي تكرياو لينا غير في لي بورتيك دابا نقدروا نحيدوهم. غادي نحيدوهم ونحيدو حتى هاد لي نو، ونحيدو لي نو اللي كانوا دايرين معاهم. دونك فاش نديرو فيريفيي لا ستركتور ما يعطيناش نو ايزولي. دونك نديرو هنا فيريفيكاسيون، نشوفو لي نو فين كاينين اللي غير زايدين نسوبريميهم. انا دابا درنا فيريفيي ما عندنا حتى افيرتيسمون حتى ايرور فيرمي. هنا دابا غادي نبداو نكرييو في كونترفوندمون لاتيرال اي سوبيريور. هنا في البدايه في لي بينيون، وهنا الوسط او ميليو دو لا كونستركسيون. غادي ندير واحد القضيه هنا باش يبان لينا مزيان. كونترفوندمون قلنا غادي يكون كورنيير 60 على 8، ونبداو نكريو هنا في هاد البلاصه، في هاد البلاصه هادي. هنا الجهه ونحداو باش نكليكيو في البلاصه اللي خصنا نكليكيو فيها، نكونوا مزيانين زعما بيان بوزيسيوني باش نقادو داكشي مزيان. في هاد البلاصه
هنا هاد الجهة، في لوطخ كوتي نديرو ايشاب لوريجين هنايا، هنا هنا هنا. هادي ما حطيناهاش مزيان، نعاودوها. في هاد الجهة هنا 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 فيغمي. نقدروا غير نصايبوهم ونديرو مثلا هادو لي سوبيريور، نكليكيو عليهم كاملين ونديرو هنا اديسيون ترانسلاسيون اي كوبي، نكونو هنايا في كوبي. نقدروا هنا نديرو مثلا دو ريبيتيسيون، والبوان ناخدو مثلا من هنا لهنا، هما تكرياو لينا بجوج، حتىش هاد المسافة اللي بين هنا وهنا هي هادي من هنا لهاد الجهة الاخرى. ونديرو واحد القضية باش نلقاو راسنا، باش نعرفو راسنا باللي اوني بيان دون لو بون سونس، ما غاديش نلقاو مشاكل من بعد. نديرو واحد فيريفي، انا نشوفو باللي ما عندنا حتى ايرور حتى افيرتيسم. هنا بعدا نديرو انغيستري. هنا في هاد لا ستركتور نقدروا نبدلوا الماتيريو باش هاد لي زيليمون ديالنا مصايبين. نقدروا نسيليكسيونيو توت لي باغ وكاملين، واخا هادي ب اش او ا هادي بالاي بي او، كاملين نبدلوا لهم هنا الماتيريو. هنا بلاصي، انا بلاص لاسي غادي ناخدو اس 235. نقدروا نبدلوا بالوحده، نقدروا نبدلوهم كامل. غادي نديروا واحد القضيه، هي هاد شاك تيب ديليمون. مثلا هذا كونترفونتمون لاتيرال، غادي نحطوه في ان جروب راسو. هنا كاين جيومتري، هنا كاين جروب. هذا لي بوطو ان جروب راسو، لي ترافيرس جروب راسو، لي بان الوسطانيين راسهم، لي بان لي شاد عليهم الكونترفونتمون الراسو، ولي ليس حتى هما الراسو. بور سولا اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو دوسيي دو جروب، غادي نكرييو ان نوفو دوسي، غادي نسميوه نوتر جروب، نوتر دوسيي مثلا. اوكي. علاش؟ باش فاش نكونو مثلا بغينا نسيليكسيونيهم بالزربه، غادي نسيليكسيونيهم بالزربه، وفي لو كالكول غادي نحطو لي بوطو يتكالكولاو بوحدهم على واحد الطريقه، هادوك على واحد الطريقه اخرى، هادوك على واحد الطريقه اخرى، كل حاجه والطريقه ديالها. دونك اش غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نسيليكسيونيو مثلا باش نديرو هادشي بلو رابيدمون، نديرو سيليكسيون سيميلير باغ سيكسيون. غادي تسيليكسيونيو كاع الكونترفوندمون الفوقاني ولاتيرال، وهما حتىش بجوجهم بالسي ا او 60 على 8. اش غادي نديرو هنا؟ نتبوزيسيوناو مزيان في لا دروات مثلا، سيليكسيونيو هادو لي لاتيرال. غادي نديرو هنا créer un groupe à partir de la sélection. هنا غادي نلقاو لو جروب ديالنا تكريا. اش غادي نديرو؟ هذا غادي نسميوه كونترفونتمون لاتيرال. اوكي. هذا للفوق غادي نجيو هنا نوركو على هنا هو، ونسيليكسيونيو هادو للفوق. هادو للفوق غادي نكريوهم كوم ان جروب، غادي نسميوه كونترفونتمون supérieur. اوكي تيرميني. هنا الا جينا نشوفو في هاد لابارتي هادي غادي نلقاو كونترفونتمون لاتيرال، ها هو تسيليكسيونا بوحدو،
لو سوبيريور سيليكسيونا الراسو. غادي نكريو دابا ديال ليليس حتى هي غادي نديرو نفس الطريقه، سيليكسيوني سيميلير باغ سيكسيون، نيزوليوهم. هنايا في لا دغوات هادو هما لي ليست ديالنا. غادي نديرو كريي ان جروب ا بارتير دو لا سيليكسيون، نسميوهم ليس. اوكي تيرميني. لي بوطو حتى هما تسيليكسيوناو كاملين، نيزوليوهم. هادو نسميوهم بوطو، وهادو لي هنا في لوطر كوتي نسميوهم بوطو بينيو. بوطو بينيو تيرميني. نفس الطريقة بالنسبة لي ترافيرس هما، ايزوليوهم. هادو ترافيرس بينيو، وهادو ترافيرس. بوغ لي بان لي بقاو لينا غتبوزيسيوناو هنا. غادي نسيليكسيونيو هادو اللي حدا الكونترفونتمون بان، نسميهم بان كونترفونتمون كونتر، ونسيليكسيونيو هاد الوسطانيين، وهادو اللي بقاو هنا ببان. دونك غادي نسيليكسيونيو هادو هما الاولين. هنا لي بان راه كنا درنا حنا ليسباسمون بين لي بورتيك 5 متر، دونك هاد الطول ديالهم راه ديال 5 متر. سيليكسيونيو الاخرين. هنايا هنا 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 هنا، ونفيريفيو بلي راه كلشي مقاد، كلشي سيليكسيونيناه. هنا نزيد عاوتاني نوفو جروب ابارتيغ لا سيليكسيون، بان كونتر. غادي نسيليكسيونيو دابا الاخرين ديال الوسط. هنا وهنا كاين جوج، وهنا كاينين جوج، كاينين هادو 3 هنا 3. هادشي باش نسيليكسيونيهم زعما بالزربه. هنا عاوتاني جوج جوج 3 3 جوج جوج. شوفوا باللي هنا سيليكسيونيناهم بعدا كاملين، جوج جوج 3 3 جوج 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 3 3. ابخي هادو لي الوسط غادي نسيليكسيونيهم بحال هكا. ونكريو لو جروب الاخراني ديالنا، نسميوه بان.
دابا حنا عندنا كلشي مسيليكسيوني، كلشي مقاد. هنا لي بان، لي ليس، كونترفونتمون، لي بوطو الى ترافيس. واحد القضيه هنا في لي بان، هنا لي بان كيكونوا محطوطين فوق لي ترافيرس وكان فيكسيهم دي شونتينيول كما كتشوفوا هنا لا ترافيرس، ولي بان محطوطين بحال هكا. هنا لانكلينيزون ديالنا ديال الترافيرس مع سميتو. باش نقادوهم غادي نمشيو هنا لي بان كونترفونتمون لي صايبناهم في ان جروب. غادي نديرو هنا كوبي لهاد النوامر ديالهم، وغادي نمشيو للبان وغادي نكوليو هنا كما كتشوفوا هنا مسيليكسيونين غير لي بان. فاش كولينا غادي نديرو اونطري، غادي تسيليكسيوناو كاملين. غنقربوا ليهم باش يبانوا لينا شويه احسن. نديرو بحال هكا مثلا، وغادي نمشيو هنا ستركتور، كاركتيرستيك اديسيونيل، اكسنترمون. هنا هما لا سيليكسيون ديالنا، لا سيليكسيون هما لي بان. غادي نكرييو اكسنترمون واحد اخر ريلاتيف، سيليكسيون دو بروفيلي من هنا، اوكي، ديزاكساج من هنا، اوكي، بارابور ا لوبجي نيميرو هاد ترافيرسي هادي اللي درنا اجوتي تاجوتاتش. نديرو نعاودوها هنا ديزاكساج فوق بارابور بروفيل هنا اجوتي. نعطيوها واحد لو نو بان، غنديرو اجوتي. الا درنا ابليكي هنا كما كتشوفوا هنا لي بان ديالنا تقادو حتى المجهه الاخرى راه مقادين. فيرمي هما فاش كتفيرمي كيبانوا لك بحال راه في بلاصتهم، مي راه هما ديجا تقادو لينا. غنديرو لا ميم شوز بالنسبه لليس، سيليكسيونيهم من هنا ليس، ستركتور، caractéristique additionnelle, excentrement, semelle supérieure, قادوها من هنا، اوكي اوكي، ajouter, modifier, fermer et appliquer. et بالنسبة لو كونترفونتمون خصنا نديرو واحد الغوطاسيون ديال هاد ديال هادو. في لا جيومتري غادي نديرو 90 دوغري، اوكي. واحد الحاجه اللي بقات لينا هنا قبل ما نابليكيو لي شارج، حنا لي شارج ديال لو فون عندنا ديجا هنايا في هاد البلاصه هادي. غادي نكرييو لو باغداج ديالنا هنايا اللي غادي سوبورتيوه لا سميتو هاد لي بان. دونك هنا ستركتور، باغداج اون ريكتانغل، وناخدوه من هنا هنا. هاد الباغداج اللي كرييناه هنا نقدروا هو نديرو ليه واحد نكوبيو للجهه الاخرى. غير هنا ماشي كوبي، ما غاديش نديرو كوبي، مي غادي نديرو هنا اديسيون ميغوار فيرتيكال بارابور ا هاد لو بوين هذا، حيت هاد الجهه هادي قد الجهه الاخرى هكا.
اي فيرمي. دابا غادي نبداو نكرييو لي شارج ديالنا. غادي نكرييو واحد لا شارج هنا، سوا من هنا 4 شارج، سوا من هنا شارجمون 4 شارج، وغادي ناجوتيو واحد لا شارج اللي هي البوا بروبر. هنا كما كتشوفوا هادو لي شارج ديال لو فون. اجوتيوها واحد لا شارج ديكسبلوطاسيون اجوتي. دابا هنا البوا بروبر مازال نيغليجي، مازال ما محسوبش. اش غادي نديرو هنا في ديفينيغ لي شارج، نتحطو بعدا في لي شارج بيرمانونت في البوا اماس، وهنا غادي نكرييو بوا بروبر. هنا لا ستركتور ديالنا كامله ولات هنا كما كتشوفوا بالاحمر، وغادي نديرو ابليك. صافي هنا بوا بروبر ولا محسوب. غادي ندوزو لي شارج ديكسبلوطاسيون سيرفاس، وغادي ناجوتي واحد لا شارج ديكسبلوطاسيون. نديرو مثلا ناقص 0.3 اجوتي على هاد البارداج، سوا بحال هكا بهاد الطريقه هادي، سوا من هنا بارداج هذا وهذا، اي ابليك. لا شارج ديالنا ديكسبلوطاسيون هي هادي فيرمي. هنا كما كتشوفوا لجينا هنا سامبول دو لا شارج في الاكسبلوطاسيون ها هي، وفي البيرمانونت هما كاملين حمرين. pour les combinaisons de charge نمشيو combinaison automatique. كونوا في هذه combinaison complète، نقدروا مثلا نحيدوا الاكسيدونتيل جينيري. هنا عطانا واحد لافيرتيسمون، الا مشينا هنايا عاوتاني الافونسي هنا في هاد الريلاسيون، خصنا ندوزو هاد البيرمانونت هنا ليكسبلوطاسيون حتى هي لو فون اي لا نيج. طومبيراتور ما عندناش، اكسيدونتيل حتى هي، سيسميك حتى هي. درنا دابا جينيري ودرنا كالكولي، راه غادي يمشي مزيان. ندوزو دابا لا دوزيام بارتي ديال لا فيديو. غادي نباراميتريو باش نديرو الكالكول، ماشي الكالكول مي بلوتو الفيريفيكاسيون. واش غادي نبدلو؟ غادي نمشيو هنا الديمونسيونمون اسيي، هاد البلاصه هادي، وغادي نمشيو وغادي نبداو نكرييو لي بارامتر ديالنا من هنا. هاد البلاصه هادي حنا عندنا شي وحدين لي ديجا كريي في لو لوجيسيال. حنا اشاك اليمون مثلا هذا بان، هذا بوطو، هذوك لي جروب اللي كريينا غادي تكالكولاو بواحد الطريقه. اللي عليها ديفيرسمون راه عليها ديفيرسمون، اللي عليها فلومبومون راه عليها فلومبومون. فالفلومبومون ديفيرسمون ما يمكن لينا نعرفوه الا وقرينا الكور ديالو. انا الكور ديالو ها هو هنايا موجدو. كما كتشوفوا هنا عندنا كومبريسيون نورمال ولا كومبريسيون بلس فلومبومون. فهاد وسط لهاد لي دو كا ديال الكومبريسيون كاينين 4 كا. كاينه تراكسيون اللي هي لا بلو سامبل فيهم، وكاينه فليكسيون نورمال ولا فليكسيون بلس ديفيرسمون. وفي وسط هاد لي دو كا عاوتاني كاينين 6 ديال لي كا. هادي لا نورم، مي لي نود لا نود دو كالكول بغيت نقول، مي لا نوت دو كالكول خاص الواحد يكون عارف شويه الكور باش يقدر يفهمها، يقدر يتبعها. دونك غادي نبداو هنا بالكونترفونتمون لاتيرال. غادي نسميوه كونتر لاتيرال. هنايا il n'y a pas de flambement
OK. Il n'y a pas de flambement. حتىش هنا كاينه traction في هاد ال contreventement latéral. هنا غادي نديرو plus les charges. هنا سينيزويدال هنا في هاد جوج بلايص هادو. اوكي. في لو سيرفيس غادي نديرو هنا 250 250. اوكي. لو ديفيرسمون هنا il est négligeable نقدروا نحيدوه. هنايا في le coefficient de longueur il est articulé من les deux côtés. اوكي. هنا هاد لي نوت دو كالكول فاش كتصايبهم نتايا هنايا في هاد البلاصه هادي تقدر تجبدهم من هنا، وانا غادي نخليهم ليكم باش الا بغيتو تكالكوليو مثلا تبارامتريو نتوما الروبو بحال هكا تلقاو باش تخدموا. ها هو هنا في الوورد هنا عندنا كونتر لاتيرال فلومبومون لي شارج سينيزويدال. انا غادي نونغيستريهم وغادي نخلي لكم باش تيليشارجيو. هنا فيما نكملوا شي وحده نديروا لها اونغيستري باش تصايب لينا. فيرميو هادي. نديرو دابا لو كونترفونتمون سوبيريور لا اوريزونتال. هنا غادي نديروه بحال هكا اي من هنايا ارتيكول. لو سيرفيس deux cent cinquante 200. ok. pour le déversement on clique هنايا et هنا هكا. اوكي. بلوس هنا واحد لا شارج اونيفورم شارج اونيفورم. اوكي. enregistrer هنا. pour le contreventement horizontal le flambement. D'accord. articuler من هنا. هنا في le service هكا. اوكي. بلوس هنايا في لو تيب دو شارجمون يونيفورم. هنايا يونيفورم جهه اخرى. هنا كاين ديفيرجمون هكا وهنا جوج هنا واحد. نوت نديرو دابا لي بان. نديرو لي بان الاولين كونتر. هنا il n'y a pas de flambement هنايا. هنا et هنا.
سيرفيس هنا 250 نحيدو هنا هادو. هنا يونيفورم في الإيكغيك وفي الزد. déversement supérieur encastré من جوج جويه وفي الانفيريور articulé. هنا لا بارتي الفوقانيه راه اون كومبريسيون، لا بارتي التحتانيه راه اون تراكسيون. ندير نوت باش نونجستري هنا وندير هنا اونجستري. لي بان اللي كاينين في الميليو نديرو بان ميليو. فلومبومون ما كاينش. هنا انكاسترومون من لي دو كوتي. اوكي نيفو دو لا شارج هي هذيك وداكشي الاخر ما غاديش نبدلوه. هنا ندوزو دابا لي بوطو. لي بوطو اللي كاينين الوسط ولي بوطو اللي كاينين في البينيو غنديرو بوطو ميليو. غادي نديرو هنا كاين فلومبومون في لي دو كوتي. هنا نقدروا نديروا واحد القضيه ما عندنا ليليس في هاد لابارتي هادي فلومبومون في الزد. غادي نديرو لي زوندغوا اللي فيهم ليليس هنا وفي الديفيرسوم. اوكي هنا في سيرفيس غادي ناخدو هنا 150 هنا 150. اوكي بلس هنايا يونيفورم و فاريابل هنا عاوتاني. دابا هدا بوطو ميليو. ونونغوجيستر. تاكدوا بلي كلشي درناه هو هداك بان ميليو بوطو ميليو بان كونترفونتومون. هنا غادي نديرو لو بوطو بينيون ديفيرسومون. هنا نعطيوها 0.5. بقى لينا لي ترافيرس غادي ناخدو هنا 1.3. هنا البارامتراج عاوتاني مع عندنا لي بان. هنا نديرو فلومبومون هنا في الزد بحال هكا. نقدروا نديروه مانويلمون هذاك 3.026 اللي عزلنا في الاول ونديروه اون فونكسيون بحال غولاتيف لهاد لي ترافيرس هادو. وفي ليل سوبيريور و سميتو و انتيريور نديروها حتى هي. اوكي
وهنا نديرو بحال هكا اوكي enregistrer. Traverse milieu. هنا traverse pignon. راه لي ميم. قالينا هنا ليليس pour le flambement ما كاينش. هنا charge uniforme. اوكي. في الديفيرسمون supérieur والو. وفي l'inférieur هاكا articulé من les deux côtés. ok. Le niveau de chargement enregistré. دونك هنا كملنا كاع داكشي اللي كنا محتاجين ودرناه دابا. غادي نديرو فيرمي هنا نسدو هادشي لي نوت دو كالكول. نرجعو هنا الموديليزاسيون ديماراج. شاك تيب اللي كرييناه ولا جروب غادي نديرو هنا ديمونسيونمون. غادي نديرو بارامتر ريغلومونتير. هنا شاك تيب كريينا مثلا بان. غادي نديروها في بان ميليو ابليكي. لي بان كونترفونتمون غادي نديروه هنا بان كونترفونتمون. لي ليس نحطوهم تما في لي ليس ابليكي. كونترفونتمون لاتيرال هنايا. كونترفونتمون supérieur هنا. لي ترافيرس هنا. لي ترافيرس بينيون هنايا. اش بقى لينا؟ لي بوطو. بوطو اي بوطو بينيون. بوطو ميليو ابليكي. بوطو بينيون بوطو بينيون ابليكي. هنا غادي نرجعو فين كنا دابا ديمونسيونمون اسي. هنايا لي بيس ديالنا كاملين اوطون كو جروب غادي نطلعوهم هنا. فيرمي. هنا لي زيتا ليميت ultime و سيرفيس. وغادي نديرو هنايا كالكولي. بون كما كتشوفوا في هاد الريزولطا اللي خرج لينا كاين شي حوايج بالاحمر شي حوايج بالاحمر الصفر شي حوايج بالخضر. بون هادو اللي بالخضر راه باينه راه يسون مزيانين راه مزيانين. اغلبيه ديالهم راه لي زي بي او 140 هما لي بان اي ليس اللي كريينا.
وكاينين لي بوطو بعدا كاملين خصنا نموديفيوهم، وشي حاجه او لي ترافيرس والكونترفونتمون. انا نشوفو كونترفونتمون اوريزونتال. دونك باش نموديفيو هادشي اش كنديرو؟ كاينه جوج حوايج. سواء كتمشي من هنا مثلا عندك جوج حوايج صغار خاصك تموديفيهم. مثلا انت باغي تبقى في الاش او ا، كتمشي هنا كتسوبريمي هاد 220. هنا غدير كما كتشوف هنا حمراء، غدير اوتو، غادي يعطيك اش او ا 240 ولا خضراء. غادي نديرو شونجي اوكي. هنا نعاودو نديرو ان كالكول، نعاودو نكالكوليو من هنا باش يتموديفي. غادي نديرو واحد القضيه هنايا، غادي نموديفيوهم مانويلمون. غادي نمشيو الموديليزاسيون، هنا ديماراج، نشدو لي بوطو ديالنا و لي ترافيرس. لي ترافيرس غادي نكليكيو عليهم من هنا، ترافيرس بينيون، كوبي مع لي ترافيرس الاخرين، اجوتيوهم هنا اوكي باش يتسيليكسيوناو كاملين. هنا في عوض اي بي او 220 نكريو واحده اخرى. هنايا ناخدو حنا اي بي او 360 باش نحيدو الشك كاع حنا. وهنايا نموديفيوه اي بي او اي بي او، ناخدو اي بي او 360. بوغ لي بوطو غادي نكرييو ليهم واحد الاش او ا 280. اش او ا 280 اجوتي، فيرمي. هنا هاد لي بوطو هادو بوطو بينيون نكوبيوهم ونلاصقوهم مع لي بوطو الاخرين، نموديفيوهم من هنا. نديرو اش او ا 280. هادو ما تسيليكسيوناوش، ما علاش. بوطو بينيون ديفيرونت فالور مع بدلناها واقيلا. دونك نسيليكسيونيو هادي اش او ا 280، هادي تا هي اش او ا 280. نشوفو نتأكدو، ها هي اش او ا 280. هنا تا هي 280، هنا 280. نرجعو لو كالكول ديالنا هنا. اونيلي ندير عاوتاني ريكالكولي هنايا في البلاصة هادي، ونديرو كالكول من هنا. هنا كما كنشوفو تقادو لينا لي بوطو
بالخضر هنايا. هنا اوريزونتال، الا جينا نحيدو هادي درنا اوتوماتيك 60/10، نقدروا نبدلوها ب60/10. اشنا هو اخر عاوتاني عندنا ماشي لي ترافيرس ne sont pas stables، خصنا هي نبدلوها. دونك هنا كتبقى حتى كتقاد لا ستركتور ديالك. انا غادي نزيد نقادها ونزيد نكمل لا فيديو. كتشوفوا دابا الا درنا كالكولي غادي يخرج لينا هنا كلشي بالخضر، كلشي مقاد. غادي ندوزو الايطاب الاخرى هنايا هي لاسامبلاج. نوركو على هاد لو بوطو وهاد لا بوتر ونكرياو هنا كما كتشوفوا تزاد عندنا واحد حوايج اخرى، نكرياو ان نوفيل اسامبلاج. اوكي، ها هو خرج لينا هنا في هاد البلاصه هادي اسامبلاج داسي. هنا جيومتريك بولونيك او بيان سودي. لي بلاتين اللي كيكونوا بين لي بوطو والبوتر باش كي اسوريو لاسامبلاج ديال لي بولون. مثلا نقدروا نبدلوا لهم الماتيريال، نقدروا نبدلوا لهم لا هوتور، نقدروا نبدلوا لهم هادشي كامل. لي جاغي تا هما نقدروا نديروا ان تيب دو رونفور نبدلوه. لي بولون نقدروا نبدلوا لو ديامتر ديالهم. لا كلاس، لي ريديسور، لي سودور، ونديرو هنا في الاخر ابليك. اوكي، هنا لو شيما هو هذا، حنا في اي بي او 360 اش او ا 280. لاسامبلاج هو هذا، لا ستركتور هي اللي كنا فيها. لو ريزولطا اي نون اكطويل، خصنا نديرو واحد لو ريكالكول. غادي نديروه من هنايا كالكول هنا. اوكي، نشوفوا الا درناه ماشي بالبولوناج نديروه سودي، نديرو ابليكي. اوكي، عاوتاني عطانا بحال هكا. غادي نديرو ريكالكولي كالكول. اوكي، الا خرجت لينا في الاحمر خصنا نغوديمونسيونيو. دونك كانت هذه هي لا فيديو ديالنا. من بعد ان شاء الله غادي نديرو الكالكول ديال لا نورم ان في 65 ونبداو في الكور ديال لو كالكول مانويل.